انا حلو؟ بتجنن انت، مش بس حلو، بتجنن. والبنات شو بيقولوا؟ فوتانين فيك، كلهم بدهم اياك. كلهم بدهم اياني عشان انا ال king. شو؟ مين ال king؟ الله ال king، انت ال king روليدكس. مين ال king؟ الله ال king، انت الروليدكس. الله ال king. في هذا اقوى مني بكل لبنان؟ ما في حدا. انت اقوى شيء. انت اقوى انت لازم يحطوك الرئيس، انت لازم يحطوك الرئيس. الله ال king يا محمد. الله ال king، الله الروليدكس. When you can afford one of these, then you understand what success, what the word success means. Shh. شو بدنا نقول لهم؟ Bye bye لبنان، شوفكم بس كون في كهرباء 24 ساعة. ايه انا احلى واحد بكل لبنان، طلعوا فيي، انا احلى واحد. مود التلفزيون ما بخافش، هلا يا زميلي ما باخدش، ولا بدري وما تتنحش. طلع فيي ولا كلمة علي بعد، ما حدا يسترجي يجيب سيرتي. تغلطوا معنا بس العصاية بإيدك، واحد واحد ربيهم، نحن رصاص بوريدك، نحن الموت الجايهم. هز العصاية بإيدك، واحد واحد ربيهم. ال king number 1 بكل شيء. هلا مين ال demoiselle؟ ال king number 1 بكل شيء. مين ال demoiselle؟ مين ما قلت لي مين؟ خطيبتي. خطيبتك؟ صار لها سنتين بس ما بتحب ال social media. ايه مبين. ما بطلع على ال social media. تحت السما ما في مثل لبنان، البس كنت. هيا حفلة يا عمي، الشعب اللبناني اليوم جوعان وبعدنا عم نركز على السياحة. How do you do?